صباح الخير عليكم، مرحبا بكم sur la chaîne YouTube ديالي La Belle Assiette DZ. راني معكم اليوم باش نديرو la recette تاع les manchons، les manchons ب la pâte feuilletée. La pâte feuilletée كنا خدمناها déjà من قبل، ودوك نحط لكم le lien تاع la recette. اليوم on va faire la préparation تاع les manchons ونوجدو la sauce au fromage ديالنا. Sauce au fromage ديالنا واش نسحق؟ نسحق هنايا عندي ربع ريتلات تاع حليب، l'équivalent de 250 غرام، 250 مليلتر حليب. عندي 30 غرام تاع زبده، l'équivalent تاع مغرف تاع ماكله كبيره. عندي بصله صغيرة نحكم نقطعها، وعندي مغرف معمره تانيت تاع الفارينه. واش نبدا؟ En premier نبدا نحكم ندوب الزبدة ديالي ونقلي فيها البصل هذا. Après ما نقطعو فوق النار بالعقل بالعقل، نحمص حتى البصل ديالي يتحمص. Voilà، راهو تحمر البصل ديالي. نجي نزيد الفارينه كما قلت لكم، مغرف هكذا كبيرة تكون bombée تاع الفارينه. نخلط كلش، voilà، نخلط كلش هكذا بالعقل. Voilà، غير نشوفها تواسات نجي نزيد الحليب ديالي. قلت لكم نص ريتله، وشنو نزيد شويه. Voilà، نزيد هكذا شويه، نخلط ومن بعد نكمل الحليب ديالي. Voilà، نكمل الحليب ديالي على ضربه ونقعد نخلط فيها حتى تعقد. كي تعقد نحيها من النار. Voilà، ما نحبسش كاع، نقعد غير نخلط باش ما ديرليش les grumeaux. نخلطها هكذا، نديرها à petit feu باش ما تغلبنيش، ونقعد نخلط بالعقل. Voilà، راهي عقادت كيما راكم تشوفوا فيها. نجي ندوزنها، ندير لها شوية ملح. Voilà، ندير شوية ملح، شوية فلفل كحل، شوية وجوز الطيب، noix de muscade. Voilà، نحط شوية noix de muscade، وهكذاك سخونة نزيد لها ال fromage، fromage blanc هدايا، ونزيد ندير لها شويه، نحرك كلش باش كلش يذوب. Tant que راهي سخونة باش يذوب لي le fromage. نزيد لها شوية fromage râpé. Voilà، نخلط كلش، نديرها في la poche à douille، نديرها في la poche à douille باش تجيني سهلة باش نعمر après les manchons ديالي، ونخليها تبرد باش تزيد تيبس لي شوية وتشد روحها كي طيب. Voilà، هنا نبدا نفاصوني في les manchons ديالي. واش ندير؟ عندي هنايا la pâte feuilletée ديالي، نحلها هكذا ونقطعها بالجراره sous forme rectangulaire هكذا كما راكم تشوفوا. وعندي la crème mousseline ديالي راني درتها في تبرد. Voilà، نجي ندير un trait هكذايا. Voilà، ندير un trait على واحد 1 سنتيمتر تاع le bord. Voilà، ونجي انا درتها شوية في ال congélateur باش تبرد لي rapidement، ونجي ندير هكذا كما قلت لكم على 1 centimètre le bord. Voilà، هنا تقطعت لي شوية، نزيد un bout ونرولي la pâte ديالي. كما راكم تشوفوا ندير شوية jaune un œuf هنايا، ندير هكذا باش نغلق مليح، ونعاود ندور باش ما تتحليش la pâte. Voilà. ونقطع كما راكم تشوفوا، نعبز عليهم مليح ونحط le boudin ديالي هنايا. نجي ندير une deuxième fois، نحكم la sauce ديال la crème au fromage ونبدا ندير le trait. Voilà، ندير un tour هكذا، نغلق على la crème ديالي، نجي ندير هنا un trait هكذا تانيت بال pinceau بحبه ولاد الدجاج كنت خلطتها. Voilà، ونزيد ندير دوره وحده اخرى ون appuyer ونقطع. واش نقطعو؟ يلزم هاد le trait ما يجيش في الطرف كامل، نديروه هكذايا في الوسط باش ما ينحلوليش. نكمل la quantité ديالي. Voilà، واش تجو كي تكملوا تحكموا. انا هذا هو القياس ديالي، نقيس à peu près على حساب يدي، باش ندير هكذا على حساب يدي ونقطع. Voilà، اذا حبيتوهم شوية كبار ديروهم شوية كبار، ديروا في بالكم بلي حا يصغاروا من بعدك شوية في الوسمو. ونجي نقطعهم. Voilà، هادو هما. نباديجونيهم je badigeonne بالولاد الدجاج ونحطهم يطيبوا في ال four à fond. نديرلهم شوية بال pinceau ولاد الدجاج من الفوق ونحطهم يطيبوا à 100 à 200 degrés plutôt. Voilà، هنا نجي نوريلكم واش نقدر ندير ب les chutes تاوعي تاع la pâte feuilletée. هام ليك les chutes ديالي، نحكمهم اللي قعدوا les manchons هذوك اللي وجدتهم. نحكم la pâte تاعي نحطها هكذا كيما راكم تشوفوا فيها، وحده فوق الاخرى، نحلهم. Voilà، باش ما ترموهاش وتعاودوا تيتيليزيوها في حاجة واحدة اخرى. نجي نحكمها ونطويها هكذايا، نحلهم كاع ونطويهم بلا ما نعجنهم. نسيي j'aplatis la pâte تاعي هكذايا، ندير شوية فرينه ونعاود نحلها le plus normalement possible. ها ما فيها والو. وندير بهم des pizzas، راني وجدت باش ندير des mini pizzas بلا chutes ويجو bien feuilletées مورقين كيما لازم. Voilà هو le principe، il faut pas واحد يعجن la pâte feuilletée ديالو، ما تنعجنش، تتطوى وتعاودي تحليها من دارا وجديد. Après ما حليت la pâte ديالي نجي نقطع هكذا بالوسمو ب l'emporte-pièce باش نديروهم des mini pizzas. نجي les pizzas ديالي باش نديرهم، نوريكم كيفاش هنا j'ai l'habitude نديرهم. Déjà premier نحكم نتقبهم كاع ب les cure-dents، نتقب la pâte ديالي بال cure-dent، نحكم voilà le pinceau ونجي ندير صاير داير les œufs في les côtés. نحكم نحط la sauce tomate تاعي هنا دي قصتها معليش، voilà باش تطلع لي في les côtés. Donc نعاود ندير هادية، نحكم ندير les œufs في les côtés، sauce tomate هنا، وندير la garniture اللي حبيت. Voilà، هنا قعدت لي شوية هاد البيشاميل، ندير شوية بيشاميل تاني هنا. Voilà، شوية فلفل، حبه زيتون، ما نديرش انا الفرomاج دوك حتى نطيبهم. Donc ندخلهم هكذا، كي يطيبوا يخرجوا سخونين نربي لهم شوية fromage باش يذوب sur place. Voilà، هام les manchons ديالي راهم طابو كيما راكم تشوفوا فيهم، جاو خفاف ريشه croustillants مورقين comme il faut. Voilà، نجي نديرهم شوية fromage، هذيك شوية. La béchamel اللي قعدت لي، نجي ندير شوية هكذا من les côtés، غير شوية برك باش نلصق فيهم شوية fromage râpé. جاو هايلين sincèrement، راهم يشهو. Voilà، ندير شوية، voilà، نديرلهم شوية de chaque، شوية fromage râpé de chaque côté. Voilà، هامليك. انا نكمل la quantité ونوريهم لكم مع les pizzas راهم في ال four يطيبوا. Voilà، هاي la réalisation ديالي تاع اليوم. هام les manchons ديالي كيما راكم تشوفوا فيهم، جاو هايلين vraiment vraiment بزاف بنان à essayer. Voilà، و les chutes، ها هي la pizza اللي خدمت بها. Voilà، كيما راكم تشوفوا راهي جات vraiment feuilletée، هادي غير بلا chute. و les manchons كيف كيف جاو بزاف هايلين، طريين croustillants كيما كنتو تسمعوا فيهم، مورقين bien. Voilà، وبنان تاني، vraiment بنان à essayer ان شاء الله. Voilà، c'était la recette تاع اليوم. ان شاء الله عجبتكم وان شاء الله تسيوها، ونتلاقاو ان شاء الله pour une autre recette.